والله اللي يحشش علي غير هسه انا فجره بالسيارة، افتهمتوا؟ انت شلون شوارب؟ هو انت غير طلعت قطعين. لك كتلك كتلك. اكلوا خرا ونزلوا. ايه شلون شكولات؟ لا والغسل. يا ابويا يا ابويا، لك كله من وراك كده انت الغم، انت نسيت البيع، قلت له روح بيع الاليك يا يابي، طق علي مفخخه ما يتفاهم. يا ابويا يا ابويا يا كله يا يابي يا ابويا. كافي فضحتينا والله فضحتينا. لك فضحتك، لك اكيد لك اكيد لك ورا الفاتحة، اكيد لك وين تطفر من عندي يا ابوي، لك وخير كأنك قمشي مال نرجيله وخير يا ابوي. وين رايح اختي؟ لك وين شنو اليوم اشققها الهدوم اشققها يا ابوي. روح جيب لي ثوب مال نفض اليوم واحدك روحي يا يابي يا ابوي، راح بيك الله يا يابي، وراح النور بعد مالك الله يا ابوي. لك وينك يا يابي اليوم واحدك روحي يا ابوي يا ابوي، لك كله من وراك. كافي كافي. لك شنو كافي؟ لك يلا امشي امشي فضحتينا والله. اقول لك صوتي حلو؟ لا انا عجرم والله، فضحتينا فضيحة، ما تدري شنو صوت هذا. لك فضحتك اليوم، اجيك من البيت اليوم كله من وراك، من وراك انت الكدايد كله يا ابوي، كله من وراك البيع بيع عليك من وراك، كله من وراك غم ربي كنت مفخخ هيك طشر طشر والله هيك فدوى الله. لك شنو؟ غم لك قلت لك حجصها تشمني اليوم اكلت لك اكلت لك طايح الحظ. انت شلون ليك؟ لك شنو؟ غم لك والله لك انت شيباتك براسك، شيباتك براسك ما تستحي. لك دوخر ريحة حقك تقتل وخر. ماكل بصل. لك شنو هذا؟ العصابة كلها هنا. شلون النغل هذا؟ هذا الجابه. معلم انت طلعت عينهم ذولا طايحين الحوض. من ورا قاموا يدخنون ويشربون ويكبسلون كل شيء قاموا يسوون. شلون كذاب؟ لك روح امشي روح جيب نرجيلتين للمعلم، صار يوم ما ضرب نرجيله والفحم مو تهرقه زين. تعال تعال بحضني، تعال شم منك تعال. يا ابوي والله اشتاقيت لك. لك شنو هاي السنان هاي انت؟ لا ايش عبالك يوميا ما اني تمن. نوب صاير عنده شوارب، شلون شوارب هني؟ يا ابوي يا ابوي لك شيل عدلت وقع يا ابوي يا ابوي. اقول لك ترى وش المناظر هاي من مشتري من البياع؟ لا من العلاوي. تخبط.